راه un ménage sécurité في مدينة كازا والنواحي ديالها، اللي باغيين يخدموا في هاد الخدمة هادي، ménage ديال الفيلات، ديال les hôtels، اوتيلات، ديال الديور، وكذلك الناس اللي باغيين يخدموا في sécurité عساس في شركات او فيلات او شوافر، حتى هما ما يتردوش يتصلوا برقم الهاتف. السلام عليكم الاخوان، مساء الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما العادة جبنا لكم فيديو جديد. قبل ما نبداو الاخوان، الناس الجداد اللي مازال ما اشتركوا معنا يشتركوا، يفعلوا الجرس، like الفيديو، شي commentaire زوين، هادشي اللي كيخلينا نستمروا في الطريق ونبقاو نجيبوا الجديد. حنا كنعملوا هذا العمل بدون مقابل، حنا ماشي وسطاء، ما كنتسمسروش في شي حد. نبداو على بركة الله. الخدمة الأولى، مركز متخصص في التكوين التربوي بمدينة فاس كيقلب عن أطر متخصصة لتعليم اللغة العربية للأجانب. اللي عندهم الغرض بهذه الخدمة ما يتردوش يتصلوا برقم الهاتف اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية، مركز النداء في مدينة الرباط كيقلب عن مبتدئين للعمل كمسوقين. اللي عندهم الغرض في هذه الخدمة، للراغبين في التقدم لهذا العرض، المرجو الاتصال برقم الهاتف ديال المركز اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. مركز ديال النداء في مدينة الرباط كيقلب عن les stagiaires مبتدئين للعمل كمسوقين. اللي عندهم الغرض ما يتردوش يتصلوا برقم الهاتف ديال النداء اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. الخدمة الموالية، مصحة بمدينة الدار البيضاء تبحث عن مساعدة ممرضة. للراغبين في التقدم لهذا العرض يصيفطوا ال CV ديالهم للموقع الالكتروني ديال المصحة اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف. مصحة في مدينة الدار البيضاء كتقلب عن مساعدة ممرضة. اللي عندها الغرض بهذه الخدمة ما ترددش تصيفط ال CV ديالها البريد الالكتروني ديال المصحة اللي غادي نخليو لكم في صندوق الوصف، والله يسخر الجميع. ندوزو الخدمة الموالية، وكالة سياحية بمدينة الدار البيضاء تبحث عن مساعدة إدارية. وكالة سياحية في مدينة الدار البيضاء كتقلب عن مساعدة إدارية. اللي عندها الغرض بهذه الخدمة ما ترضاتش تصيفط ال CV ديالها الجيميل ديال الوكالة اللي غادي نخليوها لكم في صندوق الوصف. وكالة سياحية في مدينة كازا كتقلب عن مساعدة إدارية. اللي عندها الغرض ما ترضاتش أنها تصيفط ال CV ديالها الجيميل أو البريد الإلكتروني ديال الوكالة اللي غادي نخليوها لكم في صندوق الوصف. الخدمة الموالية، فندق بمدينة الرباط يبحث عن مساعد إداري. فندق أو أوتيل في مدينة الرباط كيقلب عن مساعد إداري لتموين. اللي عنده الغرض بهذه الخدمة ما يترددش أنه يصيفط ال CV ديالو البريد الإلكتروني ديال الفندق اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للخدمة الموالية اللي هي عبارة عن ménage sécurité في مدينة كازا والنواحي ديالها. اللي باغيين يخدموا في هذه الخدمة هذه، ménage ديال الفيلات، ديال les hôtels، اوتيلات، ديال الديور، وكذلك الناس اللي باغيين يخدموا في sécurité عساس في شركات او فيلات او شوافر، حتى هما ما يتردوش يتصلوا برقم الهاتف ديال agence اللي غادي نخليوه لكم في صندوق الوصف. هاد ال agence هذا كيوفر لكم في كازا والنواحي ديالها فرص عمل بحال jardinier، ménage بالنسبة للعيالات والدريات، شوافر، وكذلك المربيات. اللي باغيين يخدموا في هاد الخدامي هادو ما يتردوش يتصلوا برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. الرقم الاخير في صندوق الوصف هو اللي كيوفر لكم هاد الخدامي اللي ذكرنا في اخر الفيديو. الى عجبك المحتوى ديالنا او الفيديو ديالنا، ولا كنتي اول مرة كتشاهد هذا الفيديو هذا، اشترك معنا في القناة، فعل الجرس، like الفيديو، شي commentaire زوين باش ديما يبقى يوصلك الجديد. الناس اللي ما ذكرناش المدينة ديالهم والخدمة ديالهم يحاولوا يخليوها لنا في تعليق، باش الفيديو الجاي ان شاء الله نحاول ما امكن نوفر لكم هذا النوع ديال الخدمة ديالكم في المدينة ديالكم. الى هنا استودعكم الله، الى فرصة قادمة ان شاء الله مع فيديو جديد، فرص عمل مختلفة في مدن مغربية مختلفة. استودعكم الله.